بنص كيلو لحمه. هنعمل لكم 3 طواجن زي ما انتم شايفين لزنقه اخر الشهر، ولو جت ضيوف فجاه هتقدروا تصرفوا نفسكم وتعملوا لهم وليمه كامله، وتقدروا تعملوا نص الكميه بربع كيلو لحمه بس. انتوا متخيلين العظمه دي كلها بنص كيلو لحمه بس؟ تعالوا نوريكم الطريقه بسرعه بسرعه. السلام عليكم. معانا 3 بصلات مليانين كده شويه، ويعني تحسوا ان هم يبقوا ممطوطين فيهم مطه لفوق، هنقطعهم من هنا ومن هنا ونقوم مدينهم فتحه لحد النص، وهنحط عليهم ميه ونسيبهم يتغلوا 10 دقايق تقريبا على النار عقبال ما البصل يتسلق. معانا بقى كوسه. احنا الكوسه غلطنا غلطه ان احنا قطعناها قبل ما نوريكم حجمها الاساسي. المفروض ان احنا هننقيها متوسطه بس تكون تخينه، يعني برضو مش الكبيره الاوفر ومش الصغيره خالص، اللي هي بالحجم ده. وهنغسلها كويس ونقطعها على 3 زي ما انتم شايفين كده. بعد كده هنقور الكوسه مش للاخر، لازم نسيب من تحت قاعده ليها. واحنا احسن طريقه لقيناها هي معلقه الشاي. تعالوا بصوا كده معانا، دخلوا معلقه الشاي بمنتهى السهوله، هي اصلا بتلف معايا وبتطلع بسهوله. طبعا خلي بالكم ان احنا مش عاوزين نفتحها لحد الاخر، احنا هنسيبها كده. بعد ما خلصنا تقوير كميه الكوسه كلها، احنا تقريبا عاملين حوالي كيلو كوسه. القلب بتاعه طبعا هنركنه على جنب دلوقتي علشان احنا محتاجينه، لان احنا متفقين ان احنا ما بنرميش حاجه عشان حرام. احنا هنعمل لكم منه احلى اختراع. كملوا معانا عشان تشوف الكبه بتاعتنا. معانا بصلتين وقرنين فلفل رومي. والكوسه طبعا بتحب النعناع. كبر على طول كده على 4. لو مفيش نعناع فريش ممكن نص معلقه نعناع ناشف. ونقطع برضو الفلفل. وانا نسيت وقلت لكم ان ده كيلو كوسه، هو طلع كيلو ونص. احنا بس عشان تشوفوا الكميه قد ايه. ناخد الكبه، واحنا مش عاوزينه خشن، احنا عاوزينه مايل للناعم اكتر زي ما انتم شايفين كده. معانا نص كيلو لحمه مفرومه هنحطه على الخلطه دي. وهنبدا ننزل بالتوابل: ملح، فلفل اسود، بابريكا مدخنه، توم باودر، بصل باودر، جنزبيل، وشويه كاري صغيرين. نقلبهم مع بعض كده وننزل بنصهم على اللحمه. دلوقتي هنمزجهم بقى كويس، والشغله دي بتاعت مؤمن طبعا. فين من زمان. ايوه على فكره ده نوع من انواع التنفيس عن كبت. وانت مكبوت ليه يا بابا؟ ايه في الحياه ما يكبتناش. الحمد لله على كل حاجه. الحمد لله. ما ينفعش نعمل اللحمه دي كده وناكلها وخلاص. فين التوفير بقى يا استاذ مؤمن؟ بس ريحتها جامده قوي. هناخد ربع كميه اللحمه دي ونركنها على جنب. هنا بقى هننزل 3 معالق كبار دبس رمان، ده اساسي مش اختياري. 3 كبار حلوين كده. اهم حاجه يبقى نوع نضيف، بيفرق قوي قوي قوي. يعني اغلب الناس بتغشه بعسل اسود وملح ليمون. دي حقيقه يا ماما. لو انتوا عايزين بديل ممكن تستخدموه عسل. ايوه طبعا ممكن. معلقتين عسل اسود وشويه ملح ليمون صغير. ايوه بس احنا بنقول الاحسن يعني. احنا نسينا حاجه مهمه يا مؤمن. نسينا البصل، ده استوى خالص دي. هو استوى زياده سنه، فاحنا صفيناه وزودنا عليه شويه ميه ساقعه. بردناه يعني. نرجع بقى للحمه بتاعتنا. معانا كوبايه رز مغسول ومنقوع، رز مصري العادي بتاعنا. نبدا ننزل بيه على اللحمه كده. نكس بقى. دي اقرب حاجه للضلمه. هي دي اقرب حاجه للضلمه. هنبتدي نحشي. ناخد كرة صغنونه كده. ما تحشيش على الاخر برضو عشان الرز هيزودها شويه. بهذا المنظر التحفه. يعني مش هنخرجها بره طرف. أيوة. عشان الرز لما يستوي هينفش. ان شاء الله تعجبكم قوي قوي كمان. نركن دي على جنب كده ونجيب بقى صينيه للبصل. ناخد بصله نحط فيها حته لحمه، احلى محشي بصل. يعني دي كانت واحده، احنا قسمناها 2 عشان هي كبيره، كأننا بنعمل محشي كرنب بالظبط. ايوه. خلصنا تاني صينيه شبه الورده، تحفه. طبعا اتبقى شويه خلطه كده من اللحمه، برضو مش هنسيبهم. هنحطها على شويه اللحمه التانيين اللي شلناهم في الاول بالرز عادي. معانا بقى بواقي البصل اللي احنا حشيناه، القلب بتاعه. مش هنرمي حاجه، هنحطه مع الكوسه. هنقطعه شرايح بس كده صغيره. نركن البصل على جنب. ندخل بقى على الصينيه الثالثه. بواقي القلب بتاع البصل، القلب بتاع الكوسه. هناخد نص التوابل اللي احنا كنا سايبينها واللحمه، وبعد ما قلبناه كويس بالشكل ده هننزل بيه في بايركس او طاجن، يعني اللي تحبوه. وما تقلقوش ان هو عالي كده، هو هيهبط بعد السوا. هنجهز الصوص اللي هنسقي بيه ال3 صواني. في صينيه على النار هننزل بمعلقتين زبده كبار. هننزل بمعلقه كبيره ثوم مفروم. اول ما الثوم يلون بالشكل ده هننزل بمكعب مرقه. معلقتين صلصه كبار. وهننزل بباقي التوابل. معلقه صغيره سكر عشان نعادل الحموضه. معانا كوبايتين شوربه هنصفيهم عشان فيهم بصل بس احنا مش محتاجينه. وكده جهزنا الصوص بتاعنا. نجيب ال3 صواني. والصوص بتاعنا التحفه مش العادي على فكره. هنبدا نحط نسقي ال3 صواني هنا بشوكه كده، نفتح له مجال ينزل. خلي بالكم الكوسه هتنزل ميه كمان، ما تستقلوش الصوص اللي احنا عاملينه. لا، نسقي البصل الاول. شايفين هو حوالي التلت، يعني احنا مش ايوه مش بنملى الاخر، هو التلت بس. سمي الله ونغطيهم. عندكم غطا ماشي، عندكم ورق فويل ماشي، اي حاجه هتمشي يعني.
دي هنغطيها بغطا يعني، مش هنقعد نقدر الفويل على الفاضي. على النار من الرف اللي تحت لغايه ما تسمعوا صوت الغليان بتاعهم في الفرن يعني. وبعد كده ننقلهم في الرف اللي فوق لحد ما يستوي. العظمه تتحدث. احنا ما بيهمناش اخر الشهر او ظروف اقتصاديه او كده، بنتصرف. توفير يعني توفير. ايوه يعني هنتصرف. تاخد من الصوص اللي تحت. ايوه. دوق العظمه بقى. بسم الله. دي الكوسه الاول. في حاجه انا مستغربها قوي. ايه؟ فين الرز؟ انت مش هتحس بيه خالص. هي انا نسبه حاسس طعم اللحمه صغيره قوي. انت مش هتحس بيه. ده طاجن الكوسه بقى. هو انا متوقع انه هيبقى شبه طعم ده للاطفال الصغيره. انا يعني حاسس قوي ان هو هيبقى نفس الطعم مع طبق رز ابيض. الغريب ان هو طعمه مختلف عن الكوسه خالص. ده حاجه وده حاجه. طعمه خالص يعني نفس الكوسه. طبعا البصل ده التوب. بسم الله. ناقصها طبق رز بشعريه وطبق سلطه. محدش يصدق معمولين بنفس اللحمه، نفس التوابل، نفس الصلصه، نفس كل حاجه. والله 3 اطعم يعني طعم. مستحيل اللي يدوق ده يقول لك ان هم معمولين بنفس الطريقه بنفس التوابل. وزي ما قلنا احنا ما بيهمناش اخر الشهر ولا اي حاجه، بنعرف نتصرف. وهقول لك على حاجه، لو انتوا فردين او 4 أو 3 مثلا هتعملوا نص الكميه، يعني بربع كيلو لحمه. هو انا عاوز اقول لك ان دي تكفي 5 مستريح قوي ويتبقى كمان. لا مش اقول 5، ده 6 كمان. يعني انتوا متخيلين كل ده بنص كيلو لحمه؟ لازم تجربوا وتعملوها وتقولوا لنا في الكومنتات ان انتوا كلتوا عظمه. دمتم سالمين. والى اللقاء.